مرحبا بكم في مصنع الكيك ديزات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم وصفه الغاناج مونتي. عندي هنايا 200 غرام تاع الشوكولا تاع الحليب، وعندي 400 غرام تاع كريمه الخفق. درت هنايا هوبلا. راكم تشوفوا فيا دوكا راني حنقطع 200 غرام قلنا تاع شوكولات الحليب، راني حنقطعها مكعبات صغار. اللي قاعده تتباع مكعبات صغار من المستحسن يشريها احسن. انا ما لقيتش هذا واش لقيت، شريت هذا الشوكولا. وبالالماني هاد الشوكولا مكتوب فيها شوكولا كوفرتور، اللي حبت تشريها تتباع بارتو. ودوكا ديك راني حنقيس 400 ملغرام تاع كريمه الخفق. اي نوع من تاع كريمه الخفق تلقاوه، ماشي مشكل. المهم كميه الدسم تكون 31%. ندير انا 400 ملغرام ونديرهم يسخنوا فوق الفرن. نجيب هذاك البول ونحط فيه الشوكولا. اللي حبت كاين طريقه واحده اخرى، اللي حبت تستعمل 400 غرام تقسمهم على زوج، سخن 200 غرام تحطهم فوق الشوكولا وتحرك. من بعد هذيك زيد لهم 200 غرام تاع كريمه سائله بارده. انا ندير كلش على ضربه ونخليها تبرد. بون دوكا هذيك راهي سخنت لي كريمه الخفق، نحطها من الفوق ونخليها واحد زوج دقائق. ما نحركهاش، نخليها واحد زوج دقائق حتى هذيك الشوكولا شغل دوبلي شويه فيها، ومن بعد هذيك نحركها تجي سهله. ملي خليتها واحد زوج دقائق هكاك، شوفوا دوكا تيك راني نحرك فيها تجي سهله هكايا. كريمه الغاناج هذه تستعمليها يعني في عده استعمالات، كما نقولوا للحشو الكيك، لتغليف الكيك. تستعملوها في لي طارتولات تاني، تنجموا ديروها في لي طارتولات، تنجموا ديروها تاني في الاكياس تاع الديسير هكايا، في الكؤوس وانا نقول تاع الديسير ديروها. كاين بزاف استعمالات تاع الغاناج مونتي. دوك شاني حندير، راني حنصفيها خير، نصفي كش ما كاين شوائب هكا ولا شوكولا مش دايبه مليح. نصفيها مليح باش يبان لي. تنجموا تستعملوا تاني شوكولا سوداء، اللي حبت شوكولا سوداء قاعديك تنجموا تخلطوا نص شوكولا سوداء ونص شوكولا بالحليب. انا درت هنايا شوكولا بالحليب لانه حنستعملها في واحد الكيكه الاطفال، ومن بعد نطلع لكم الفيديو بهذا الشوكولا تاع الحليب. دوك شو ندير، نخلوها في الفريجيدير تبات. انا درتها الحشيه خليتها في الفريجيدير تبات، اقل شيء خلوها 5 سوايع في الثلاجه اقل شيء. دوك انا راني خليتها تبات، دوك نحيها ونطلعها في الروبو. شوفوا راهي جمدت شويه. بيان سور الشوكولا تاع الحليب ماهيش حتجمد بزاف بزاف كيما الشوكولا نواغ، لانه كميه الحليب عاليه فيها مع كريمه الخفق، مش هتطلع يعني تجيكم جامده بزاف بزاف، ماشي كيما الشوكولا نواغ حتجمد اكثر من الشوكولا بالحليب. دوكا نبدا نطلعها بدرجه كيما نقولوا خفيفه. ما ديروش ما تطلعوهاش ديريكت اون فيتاس، بشويه بشويه تبداو تزيدوا لها بشويه شويه حتى تشوفوها طلعت. ما تخلوهاش بزاف بزاف الدور في الروبو. كي تطلع كي تشوفوها طلعت حبسوا الروبو، باسكو بعد كون طلعوها بزاف بزاف راح تفسد لكم الكريمه. شوفوا هنايا راهي بدات تحكم روحها، تشد لكم كيما نقولوا واحد من 8 ل 10 دقائق هكاك باش يطلع لكم مليح. شوفوا هنا راهو طلع. شوفوا تنجموا تحبسوه كيما راهو هكا، اللي حبت تحشي بها الكيكه ولا. شوفوا انا دوك نزيد لها واحد دقيقه ولا زوج ونحبسها. دوك نحبسها راهي طلعت لي مليح. شوفوا نوريكم لا تكستور تاعها كيفاش درتها انا. شوفوا كيفاش خرج. ها
خرجت روعه الله يبارك. مام البنات تجي بزاف بنينات، مليحه قلت لكم دايسخه باش ما تجيهمش بزاف قويه، باسكو شوكولا نوار تجيهم بزاف قويه. بصح شوكولا بالحليب مليحه تاني، الكيكات تغلفوا بها وديروها الحشو لداخل. الاطفال الصغار مليحه مليح. مام الكب كيك الاطفال الصغار كي دير لهم بالكب كيك بالكاناج هدايا مونتي ذوق تاع الشوكولا بالحليب، تجيهم ملاح الدراري، ما تقهمهمش وما تجيهمش قاصحه كيما الشوكولا نوار. المهم صحاباتي حبوباتي نخليكم تتبعوا هذا الفيديو، شوفوا كيفاش راني بوشي فيها هنايا في الطبسي لكم الطبسي بلون باش يبان. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، كون فدتكم شويه. بارطاجيو الفيديو باش تعم الفايده لجميع وحده اللي حبت تتعلم ودير لي جينواس تاعها في الدار. نتلاقاو باذن الله في فيديو واحد الاخر. تهلاو في روحكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.